هنعمل شوربة العدس في دقيقتين. كيلو عدس مغسول ومتصفي، ومعانا هنا التوابل بتاعتنا. عايزة معلقة كمون كبيرة، معلقة كركم كبيرة، معلقة ملح صغيرة، ونص معلقة فلفل، ومكعبين مرقة. اوكي. والخضار اللي هنحطه انا بحط جزرتين حلوين ويكونوا كبار، بصلة كبيرة متقطعة او بصلتين صغيرين، وطماطمايه كبيرة، واربع فصوص توم دول صغيرين. بصوا قد ايه. اوكي. وبس كده. يلا بينا نحطهم على النار ونشوف هنعملها ازاي. وفي حله على النار اول حاجه هنزل بمعلقه سمنه كبيره، سمنه بلدي طبعا. هنزل بالبصل، فصين الثوم، نقلبهم. نحط عليهم العدس، واهم حاجه في العدس يكون مغسول كويس جدا، اغسلوه كويس. نقلبه تقليبه كده، وهحط الجزر. خلاص. التوابل الحلوه عليه اهو، فلفل وكركم والملح. نحط مكعبين المرقه، هنزل عليها شويه ميه سخنه، حوالي لتر ميه. والطماطمايه بتاعتي انا عايزاها كده زي ما هي، لان برجع اشيلها مش هضربها معاهم. اوكي. يبقى كده الاستلنا ايه، الاستلنا بس معلقه الكمون بحطها شويه كده لما يغلي ويخلص، عشان ما يمررش الشوربه بتاعتنا. دلوقتي هنغطيه ونسيبه يستوى كويس جدا على نار وسط. اوكي. العدس شرب الميه، هزود عليه لتر ونص او لتر كمان. اوكي. وكل شويه تشيكوا عليه، احنا عايزينه يستوى خالص عشان يبقى كريمي، ما نضربه مع بعض في الخلاط بعد كده. تمام. دلوقتي شوربه العدس اهي خلاص جاهزه. بصوا الجزر. خلاص كده احنا اوكي. الطماطمايه دي انا مش بحطها، مش بضربها معايا عشان القشر بتاعها. هحطها كده دلوقتي وابدا ايه، هنزلها بس اخد الميه بتاعتها. بصوا اهي، هاخد الميه بتاعتها كده في الشوربه عندي، مش هضربها معاها. تمام. شوفوا بس عايزه اللون منها. شوفوا شايفين. اوكي. ومعلقه الكمون احطها، هسيبه يهدى شويه وبعدين هضربه في الخلاط. العدس بعد ما بردت حطيتها في الخلاط واضربها. بعد ما خلصناها شوفوا اللون عامل ازاي. تحفه يا جماعه. وممكن بعد ما تبرد تعبوها في اكياس وتبقى جاهزه عندكم في الفريزر. وبالهنا والشفا. بتاعتي بتستوى، بعمل العيش المحمص الخطير اللي بتتاكل معاه. اوكي. رغيف العيش انا بحب افتحه كده اهو، وهنفرده. نجيب السمنه بتاعتي الحلوه وابدا ادهنه كلها بالسمنه. احاول بقدر الامكان ان كلها تتغطى عشان كله يبقى محمر وجميل كده، لما يتحمص حلو في الفرن ويبقى طعمه حلو، تديله طعم حلو كمان. ودلوقتي هنقطعه مع بعض. تمام. اوكي كده خلاص.
بحطه على بعضه بس يقوم ايه يشرب من بعضه، مش بدهن الظهر بس بحطه على بعضه بيشرب من بعضه اهو. شوفوا خلاص. ودلوقتي هنقصقصه بقى. دلوقتي اهو بعد ما خلصت العيش حطيته فوق بعضه كله، هبدا اقص. انا بحب اقطعه كده طول، وبعدين بعملها ايه مربعات صغيره اهو. شوفوا وهنفرده في صينيه في الفرن. شوفوا اهو اهو، تدخلوا بالمقص كده اهو بسرعه، هتقصقصوه في ثواني في ثواني. شوفوا اهو. اهم حاجه ما نحطه في الصينيه بنفتح العيش عشان يتحمص كويس. هوريكم دلوقتي اعمله ازاي برضو. ده هنفتحه بقى في الصينيه كده اوريكم. الكبيره عندنا اهو. هنجيب العيش ونبدا بصوا نفتحه كده، نحطه في الصينيه وما نتحركش من قدام الفرن. هندخله فرن سخن على درجه حراره 180 5 دقايق ونقلبه في الفرن. اوكي عشان ما يتحرقش مننا. بياخدش 10 دقايق في الفرن يا جماعه، 5 دقايق بالظبط. خليكم قاعدين قدام الفرن لحد ما تخلصوه، وبالهنا والشفا. زي ما قلت لكم 5 دقايق وطلعته من الفرن، وبقلبه تقليبه كده، وهدخله تاني 5 دقايق برده واطلعه ايه اقلبه. طبعا ما بتحركش من قدامه، حركته من قدامه هيتحرق عشان يطلع محمص وجميل. كده هندخله تاني. اوكي بعد ما خلصناه سامعين الصوت عامل ازاي؟